المتابعة ديالو، وراه كاين في الملف ما هو مسطر في حقه. نصك النيابة العامة سطرت في حقه متابعه، من ضمنها البت والادعاء ديال اقاويل واكاذيب وكذا. ما معنى ذلك؟ ان مازال القضاء ما فصلش في هذه المساله، ونهار غيفصل القضاء في هذه المساله، يدخل الملف المداوله ويعطينا الحكم ديالو، هذاك هو ما سنتشبث به. لحد الساعة واحد جوج. غادي نقول لكم مسالة ثانيه، هو ان هذا الملف ديال اليوم تاخر، اخرناه نحن من منظورنا احنا كدفاع ديال المطالب بالحق المدني. شبتنا بالتاخير اننا ناخروا هذا الملف لقصد الادلاء بالرسم الجزافي، نتنصبوا كمطالبين بالحق المدني واحد، وجوج نتمكنوا من الادلاء بواحد المذكرة تعويضيه ديال ذاك الضرر اللي لاحق الموكلين ديالي. اذا هذا الشيء نقدر نجاوبكم فيه في حدود الساعه. الملف مشى نهار الجمعه، نهار الجمعة راه مازال رضا ولد الشينويه مازال يتمسك بحقه في الدفاع، وهذا حق كوني قلتها لكم. مازال يتمسك بحقه في الدفاع، لاجل هذه الغاية اخر، ولاجل غاية ثانية اخر، وهي المطالبين بالحق المدني او الضحايا كما كتسميهم نتوما، خصهم حتى هما يستافدوا من انهم يوضعوا المذكرة ديالهم وانهم يناقشوا الملف ديالهم بكل اريحيه. المتابعه. المتابعة كتضمن مجموعة ديال المتابعات، من بين هذه المتابعات كاين البت والادعاء وتوزيع اقاويل كاذبة او ما شابه من هذا القبيل، بالاضافة الى مجموعة من المتابعات والضحايا بطبيعة الحال، وكيحضروا المتهمين. باش نقدر نجاوبك قبل ما نطالع على هذا الملف، نطالع على الملف بخصوص الساعة لا وجود لاي قرار، وان كل واحد حر في الدفاع عليه، الا انه الا كان شي قرار ديال السيد النقيب كيمنع راه غادي نطبقوه، كان ما كيمنعش راه غادي نطبقوه. اللي تكلمنا عندنا اوامر ديال السيد النقيب، الا امرنا السيد النقيب مرحبا كنفذوا، ما امرنا السيد النقيب ما كنفذوش. ورغبه النقيب امر، ها يدير الرغبة ديالو، يبين لك السيد النقيب خصك تاخذ بالك. خديتوا بعين الاعتبار ذاك الفيديو اللي دار وتكلم فيه على هيئة بطبيعة الحال، ما يمسنا نحن كمحامون ديال هيئة الدار البيضاء هو ما يسري على جميع المحامون، سواء في الامارات او كريت او قطر او مصر او الى غيره. هذا جزء لا يتجزا من هذه البدله. حنا كاملين كنلبسوا هذه البدله، وهذه البدلة اللي لاحظتوا ما فيهاش ال grade. حنا كندافعوا كاملين من منطلق ما عندناش ال grade، حنا كندافعوا على الحق. ولد الشينويه الا عنده الحق راه غيديه، الا ما عندوش الحق ما يديش. المحكمة الموقره هي من ستبت ومن ستكون الفيصل. يعني ما كاينش شي منع من أن تقوم الهيئة بذلك. أنا أنوب عن المطالب بالحق المدني ولا يمكن أن أسقط في حالة تنافي هنا. كتشوفوا استاذ، واش الموكله ديالكم كتستحق تكون في حراسة نظرية ولا لان كانت مشتكيه في البدايه؟ كيفاش كتشوفوا نتوما، كانت مشتكيه ولا هي يعني هي ما نقدرش نناقش معك الاساليب والحيثيات ديال الملف ابدا، لانها معروض على القضاء.